السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ اخبارك؟ هاي المنتزه شو اسمه؟ هاي مدينة العاب اربيل العام. انا جيت جروبات من كركوك وابو الكوستر وصلني هنا وفلوسي كلهم بقن بالسيارة يمه، واريد ارجع لاهلي ما اندل كل شيء هنا واستحي اطلب من العالم. شفتك انت هنا شاب ومثلي همينه، قلت يا فدوه اروح لك بعد قلبي. منين انت؟ انا من كركوك حياتي. على راسي والله. الله يسلم راسك. فدوه اروح لك بس 10,000 ارجع بيها لاهلي. خادمك انا، شنو 10,000؟ اي والله. والله خادمك. فدوه اروح لك، ما بقى لي اي احد. اي والله، خما زحمة. لا يا قلبي. الله عليك. السالفة لا عمر حياتي. بالله عليك. خادمك والله. فدوه اروح لك والله، لان ما اعرف اي احد هنا أنا. العادة ترى الغيرة موجودة. والنعم من عندكم اهل اربيل، على راسي والله. هاي خليها مصرف همين. لا لا لا، كافي. والله. كافي والله، كلش هاي كافي. مصرف جوا ايدك. كلش كافي والله. طريقك رحم بعيد الله انت. والديك، طريقك رحم الله بعيد. والديك. مصرف جوا ايدك. ما تقصر. خليها.